السلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم تكون مليحة. اليوم جبت لكم هذيك la pâte تاع ال pistache ولا pâte à tartiner تاع ال pistache اللي تشوفوها في الحلويات كاعيتك وتتباع غالية، يعني تشري حوالي مغرفه هكا كبيرة، راني شافيه 100 غرام مغرفه وشوية ب35,000. سما دوكا راح نديرو كمية كبيرة، قولوا واحد 60,000 هكذاك، ديري كمية كبيرة وتنكهي بها les pâtes ديالك تاع الصابلي ولا تاع الكاطو، تنكهي بها les crèmes، les desserts، ال ganache، كلش الحشوات تاع الحلوات تاعك كيعيتك، وتقدري ديري بها ال pistachio. تبعوا معايا. الحاجة الاولى راح نستعمل blender يكون مليح، انا نستعمل كوبرا الكترونيكس. عندي 20,000 تاع ال pistache اللي كنت حمصته وهو سخون، نديرو في ال blender ونرحيه، لازم يكون سخون. قلت لكم لازم يكون سخون باش يطلق لكم هذيك الزيت ويترحى لكم مليح، و يعني تبداو تعاونوا فيه بالزيت حتى وين تولي لكم هكذا pâte lisse. اذا ال blender تاعكم ما يرحيش مليح، ديروا هذوك الرحيوات اللي ترحوا فيهم القهوة ولا اللي ترحوا فيهم les épices، هادوك استعملوهم. انا هنا بديت نزيد الزيت، قولوا بالمغرفه ونخلط، بالمغرفه ونخلط حتى وين تتشكل لي واحد لاكا عجينه سائله، وهذاك ال pistache يولي كاع يتك كي شغل pâte هادية هكذا. ودرتها بلا سكر بلا والو، وعاونتها بالزيت باش تجيني خفيفة، باش تجيني كمية كبيرة. وزيد شغل هذيك la pâte ديالي تاع ال pistache كما شفتوا تجي تحسي فيها ال pistache بزاف. هنا شوفوا رحيناها وخطره على خطره نهبطوا هذوك الزوائد اللي لاصقين في ال blender ويزيدوا يترحاو حتى وين نكملوا. وهنايا عندي 200 غرام تاع كريمة الحلويات، راح نديرها في كاسرونه ونخليها تسخن جيدا، نحطوها على النار. 200 غرام كريمة الحلويات و200 غرام شوكولا بيضاء اللي كنت ذوبتها في حمام مائي. استعملوا شوكولا بيضاء تكون تاني نوعية تاعها مليحة عادي، انا استعملت التاج. درت هنايا هذيك بعد ما سخنت لي هذيك كريمة الطبخ تكون سخنت مليح، كريمة الحلويات تكون سخنت مليح، نديرها على 3 دفعات، ندير ونخلط، ندير ونخلط، ندير ونخلط حتى وين تتجانس لي جيدا هكذايا. بزاف بزاف سهلة وبزاف بزاف بنينه وما تجيش حلوة. شوفوا راح ديروا بها حاله، ديروها كاعيتك في les pâtes ديالكم تاع الكاطو. دوكا راح نحطها فوق هذيك ال pâte تاع ال pistache اللي خدمتها، نفرغها كاعيتك في ال blender ديالي كيما راكم تشوفوا، وراح نزيد نخليها تتضرب وتتخلط مليح حتى وين تتجانس لي هكذايا. ومن بعداتيك راح نزيد نعاونها شوية pâte arôme تاع ال pistache، راح نزيد تحمق لها اللون شوية وزيد تمدلها شوية الذوق تاع ال pistache. وشنو ما تكثروش، parce que ال pâte arôme تاع ال pistache لو كان تكثروا منها ولا تاع اللوز ولا تاع الجوز تطلق لكم المرارة. سما نتوما ديروا قطيره برك وخلطوها جيدا. من بعد حطوها في علبة، ولا اذا حطيتوها في حاجة مفتوحة ديروا كيس تاع نيلون يلامس السطح تاعها وحطوها في الثلاجة. كل ما تحبوا تجبدوا وخدموا بها وتشد لكم مده طويلة ما تخافوش. ودوكا نجو ال blender تاعي من شركة كوبرا الكترونيكس، بزاف هايل. شوفوا حاجة المليحه فيه garantie عام سيداتي، وعندهم service après-vente. هذه حاجة واحدة اخرى. ال blender هدايا يرفد لتر ونص، 500 واط، وجاي الغلاف تاعو يعني جاي ماشي تاع الزجاج تخافي يتكسر لك، ما تخافيش كاع يتكسر لك، ما يتصداش. وكما قلت لكم يرحي لكم très très bien، ما تخافي يتكسر، ما تخافي يتصدى، بزاف هايل. نخلي لكم les pages تاعهم لتحت، تحبوا تكونتاكتيوهم في الفيسبوك ولا تسقسوهم على les points de vente، parce que عندهم اكثر من 200 showroom في الجزائر ويديروا التوصيل حتى لباب الدار. وهذا ما كان، وصحة فطوركم، سلام.